السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ معكم ايمان طه من قناة اطبخها بسهولة. النهاردة هعمل معاكم صينية البطاطس بالفراخ في خطوة واحدة بطريقة سهلة جدا، وطعمها مميز وريحتها تجيب اخر الشارع. لو انت اول مرة تشوفيني متنسيش تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس علشان يوصلكم مني كل جديد، وهعرفك ازاي تخلي لون الفراخ محمر معاكي كده والفراخ مستوية. متنسوش تصلوا على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدأ معاكم. هنا البطاطس انا بقطعها طرنشات. ده كان عبارة عن نص كيلو من البطاطس او زيادة عن نص كيلو. بقطعها خرط كبيرة. التوابل عبارة عن نص معلقة صغيرة من كل حاجة: الثوم البودر والبصل البودر والفلفل الالوان ومكعب من مرقة الدجاج والكمون والسبع بهارات. دي بصلة كبيرة انا بفرمها وبفرم معاها قرن فلفل حامي. البصلة دي بقى انا بتبل بيها البطاطس وبتبل بيها الفراخ قبل ما احطها في الفرن. انا هرص البطاطس وبعد كده هحط نص كمية التوابل على البطاطس، والنص التاني هخليه احطه على الفراخ والطماطم من على الوش. هبدأ اتبل معاكم، هخلط البهارات مع بعضيها. هتبل البصل بالتوابل. البطاطس انا بعد ما قطعتها حطيت عليها ملح ومية وسبتها علشان البطاطس تتملح، وبعد كده رجعت غسلتها من الملح وبتبلها بالبصل. بجد الطريقة دي بتخلي البطاطس والله العظيم ريحتها وطعمها خرافة. بحاول اشرب البطاطس من البصل. بحشي الفراخ من تحت الجلد وبنغزها بالسكينة برضو واحشي جواها. البصل في الفراخ بيخلي ليها طعم وريحة جميلة جدا. هنغز الفراخ كده علشان تشرب من مية البصل. قرن الفلفل الحامي ده اختياري، لو انت حابة تحطيه حطيه، لو مش حابة، لو عايزة تحطي قرن فلفل بارد ماشي. هرص الفراخ على البطاطس. انا هنا ضربت طماطم في الخلاط وحطيت معاهم مكعب من مرقة الدجاج وعليهم معلقة صغيرة من السكر، وبحطهم من على الوش. انا هنا بدلت الصينية لان حسيتها انها صغيرة، معلش النور قطع في الخطوة دي فانا ما عرفتش اصور الخطوة دي، فجبت لكم الخطوة النهائية. انا حطيت البطاطس وحطيت بعد كده الطماطم، وبعد كده رجعت الفراخ وحطيت عليها برضو طماطم تاني من على الوش، وبعد كده رشيت التوابل وبقطع بصل حلقات من على الوش وقرن فلفل كده صغير، وحطيت سمنة وزيت وهدخلها الفرن. هولع النار من فوق ومن تحت لحد ما تستوي معانا. انا مش بغطيها فويل ولا اي حاجة، والفراخ بتستوي حلو جدا وبتكون دايبة جدا ومستوية. هدخلها اولع الشواية من فوق واولع الفرن من تحت.
ما بتكملش ساعة بالكتير وبتكون استوت ما شاء الله زي ما انتوا شايفين كده. كل ما احس ان الفراخ وشها احمر برجع اضيف لها من الصلصة بتاع البطاطس عشان تاخد معانا اللون والشكل اللي انتوا شايفينه ده. ما شاء الله الفراخ مستوية ودايبة زي ما انتوا شايفين. انا لسه مطلعاه من الفرن. البصل ده بقى استوى وريحته تحفة. صينية البطاطس دي بقى تعمليها مع رز بالشعرية، رز ابيض، تاكليها كده بعيش، والله العظيم طعمها تحفة بجد. هتدعيلي لو عملتها بالطريقة دي. شايفين البطاطس مستوية ودايبة. وياريت ما تخرطيش البطاطس يعني ما تكونش رفيعة قوي، لازم تكون سميكة بالسمك كده علشان تشرب من الصلصة حلو وتستوي، وفي نفس الوقت ما تستويش بسرعة وما تكونش طعمها مش حلو. زي ما انتوا شايفين كده البطاطس مستوية ودايبة. وطعمها تحفة. ولو انت اول مرة تشوفيني ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس علشان يوصلكم مني كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.